فقلت له نقع جفن البياب وهدم شال العين، من طار الطفوف وزحمة المصرع. من عظم المصيبة ولوجة النسوان، من حر الشبود وشحة المرضع، من شدة الصدمة ومن سعير النار، يذكرون الحجر من هولها يفزع. شفت قلب السوابح عطف بين بيه، المهر مذهول يم جسم الولي يركع. معنى ما أخذت عبرة بني سفيان، ولا عندها قلب للواقع يخشع. أمية عدت بطغيانها ويا حسين، وتريد المصطفى يوم الحشر يشفع. غواها ابليس بدت للمذل الارقاب، وصارت بالوعود الخالية تطمع. زلف حظها ولعب شيطانها المرجوم، نست باكر ندامه ولا عذر ينفع. نزل بيها الحتف واستقر ملك الموت، ولا يلتفت بيها العدل لليوقع. عصف بيها الرعب والموت دق وتاد، امتلت وديانها وميدانها توسع. منها تريضت واستهدت الرحمن، حبيبة من مظاهر جمالته. منها تريضت واستهدت الرحمن، موت العز تريد ولا لذل تخضع. الزلم عد الزلم والخيل عد الخيل، الوجه عد الوجه والخيل عد الخيل، إهن ساعات بيهن شيب اللي يرضع. مثل برق الشتاء ويشبه العيد الغيم، صهيل خيولها وسيوفها تلمع. وصل سيل الزبا واشتد وطيس الكون، بين رماحها وملاعب المضرع. اسروج الخيل هدها ملاوح الميدان، شلت والرسل والجامها تقطع. تناخذ زلم هاشم شيبها وشبان، وزم راية لواها البي نصر شرع. لزم عزم العجيد الما يعيج الفوت. قالوا شنو الترادف هذا؟ لزم عزم العجيد الما يعيج الفوت، صولات الصميدة القمر بيها ابدع. لبس درع الجهاد وشرب رايح حسين، ركب مهر النبوة وغلق المسمع. شمل حيدر كفل بالقنطرة معلوم، ارواح حمل ابدانها ينزع. يا الله الكتايب راس يرد براس، من سنين الصبا بطرادها مولع. سكن بعبور ولي الخوف والطاعون، وقلب الطاغية باخبارها تروع. فرق بين اللي طعم حسالة رجال وبين اللي محمد يرجع ويرضع. واحد من تجنب العفن منه يفوح، وواحد عطر جنة المصب والمنزع، وواحد دنق على الذلة والخذلان، وواحد عن قرار الحيف يترفع، وواحد ظل مهانة وملعنة التاريخ، وواحد للمبادئ والقيم مرجع. فرق بين التكبر والجفن طروى، وبين البسترية ونزل يتواضع. واحد بالصبر وبعامر الإيمان ما جارت الدنيا الظلم ما يرجع، وواحد بالفلوس ينزاد جود رخيص، وافكاره على حب الدنيا تتوزع. هنا خسرانها وهنا ربحها يصير، يوسف يالي وطاح النبي الأروع. إذا حق الدوابل من تريد كثير، بدموع الخسارة يولع تنقع. الحليم اللي ينتظر آخر قرار الفوز، لمن قائم العشرة بهيئة يطلع. ترى عجيب، وين المفردات هاي؟ وين لاقيين احنا؟ قصيدة شعبية بها 4 لغات.